طبعا الان اشتدت الاطلاقات النارية، وحاليا قاموا يضربون باحاديه، مو بكيس، احاديه. ما لحقت اصور، بس هسه اذا طلقوا راح تسمعون صوت، راح تسمعون صوت الاحاديه والطبه مالتها. هاي اطلاقات نارية كلها على المتظاهرين.